توفى من أيام قليلة والد الفنان خالد سليم، ونشر خالد قبل الوفاة أكثر من صورة بتجمعه بوالده وطالب جمهوره بالدعاء. وبعد أيام قليلة اتوفى والد خالد، ونشر خالد الخبر على صفحته الرسمية بالفيسبوك، وكتب خالد على صورة والده الراحل: نعي ألفي لله ما أخذ وما أعطى وكل شيء عنده بمقدار. وتم تشييع جنازة والد خالد من مسجد السيدة نفيسة.